الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 15 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات جنوب دونيتسك، وكذلك في جبهة دوبروبيديا، وأيضا في جبهات كراماتورسك، مع الحفاظ على وتيرة عمليات تقدم في جبهات سومي. فما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، وأشدد على ضرورة مشاهدة كل الفيديوهات، مشاركتها ليستفيد الأصدقاء كي يتعلموا أكثر حول كيف هذه الأمور في الحرب تحصل، ما العوائق، ما التحديات التي تواجه الطرفين. نبدأ من العمليات في اتجاهات جنوب دونيتسك. بالرغم من الهجوم الأوكراني الكبير المتواصل منذ أسابيع، إلا أن الوحدات الروسية، وخاصة بعد أن حشدت الكثير من القوات في هذه المنطقة، تحاول استعادة بعض النقاط والمواقع تدريجيا، وهذا أمر هام للغاية. هذا الهجوم الأوكراني الواسع لا يمكن التعامل معه بهجوم غروسي واسع على ما يبدو، فكانت القوات الروسية تسعى إلى القيام بتقدمات تكتيكية. فسيطر الجيش الروسي على هذه المنطقة غربي ميرني. هذه المساحة باللون الزهري هي بعمق كما تشاهدون 2.64 كيلومترا بامتداد كيلومترين. العمليات في هذا الاتجاه تهدف إلى توسيع الحماية غربي ميرني، وكما شاهدنا في وقت سابق توسيع الحماية شمال ميرني حين تقدم الجيش الروسي ودخل جنوب بيدابني في هذه المنطقة في 11 من يوليو. إضافة إلى ذلك تحاول القوات الروسية توسيع نطاق عمليات السيطرة تدريجيا، ولكن كل هذا يحصل وسط هجوم أوكراني واسع، وبالتالي لا يمكن معرفة النتائج اللاحقة. ولكن الروس يحاولون قدر الإمكان تأمين المنطقة هنا ككل. ودعوني أذكركم أحبائي، هناك أمر هام للغاية. هناك نهر على طول هذه المنطقة، وعلى طول حدود بين دونيتسك ودنيبرو في هذا الاتجاه. لذلك يحاول الجيش الروسي قدر الإمكان البقاء في هذه البلدات الموجودة هنا، والدفاع لأطول فترة ممكنة كي لا تنتقل المعارك إلى شرقي النهر، وبالتالي يصبح النهر حاجزا طبيعيا. وهذا أمر هام للغاية في الحروب. لذلك قلت لكم دققوا في التفاصيل وتابعوا الفيديوهات جميعها دون تخطيها. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات دوبروبيديا، الجيش الروسي واصل نشاطه، واليوم كان التقدم في اتجاه شمال فيلني نحو روبيجني. التقدم الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومتر وربع بامتداد كيلومترين. العمليات لا تزال مستمرة ونشطة، والجيش الروسي كما لاحظتم في الفترة الأخيرة تحديدا في هذا الشهر كان قد سيطر على كامل هذه المنطقة. هذه العمليات يمكن النظر إليها على أنها هامة لتأمين محور شمال ميرنوغراد، تأمين يكون قاعدة هامة للعمليات نحو دوبروبيليا غربا، ونحو العمليات على طول الطريق الرئيسي الذي يربط المنطقة هنا بين دوبروبيليا وكراماتورسك. هذه عمليات موسعة مكثفة مرتبطة في الاتجاه الآخر بما يجري نحو دريشكيفكا، خاصة من جبهة كوستانتينيفكا ومن جبهة غربي كوستانتينيفكا ومن هذه المنطقة. لذلك لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بجبهة كراماتورسك، وبعد أن أتمت الوحدات الروسية سيطرتها على ماركوفي بالأمس، الجيش الروسي واصل نشاطه نحو فيدوريفكا. فتقدمت الوحدات الروسية في هذه المنطقة شمال مايسكي، سيطرت على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.72 كيلومتر بعرض 1.7 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة، الضغط لا يزال متواصل. الضغط كبير جدا في هذه المنطقة في محاولة من الجيش الروسي للسيطرة على هذه المساحة والضغط على الأوكران من عدة اتجاهات. يعني دعوني أشرح مجددا. كما تلاحظون الجيش الروسي يضغط على كامل هذا الاتجاه نحو كراماتورسك، ويريد الضغط من هذا الاتجاه،
ويحاول العمل في هذه المناطق ككل. لذلك المحاولات الروسية مكثفة للوصول إلى كراماتورسك، الضغط على القطاع العسكري، وفي نفس الوقت الضغط على سلافيانسك. يعني أحبائي، هناك قطاع عسكري أوكراني في هذا الاتجاه، عليه توزيع القوات بين دريشكيفكا ودوبروبيليا وكراماتورسك وسلافيانسك وفي اتجاهات هيليمن، وبالتالي وطبعا كوستانتينيفكا خاصة، وأن الأوكران ما يزالوا موجودين في هذه المنطقة وفي جبهتها وليس فقط في المدينة. لذلك يعني يحاولون الضغط عليهم قدر الإمكان في شتى الوسائل في شتى الاتجاهات، وهذا أمر هام يجب معرفته. دوما أقول لكم: لا تقيسوا المعركة على أنها ببلدة واحدة منفردة أو مدينة واحدة منفردة. هناك أمر هام يجب معرفته أيضا: الأوكران لا يزالون يحاولون تنشيط عملياتهم في ريو إلكسندريفكا، والروس يحاولون شن هجمات مضادة لاستعادة السيطرة الكاملة عليها. لمن لم يتابع الفيديوهات السابقة، الأوكران كانوا قد دخلوا الأجزاء الغربية. أما على صعيد العمليات في اتجاهات إضافية، فكانت القوات الروسية قد واصلت التقدم. هذا التقدم الروسي في اتجاهات سومي كان في منطقتين: الأولى على هذا الاتجاه جنوبي ميروبيليا، الجيش الروسي تحرك وسيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. هذا التقدم الروسي هو بعمق 1.94 كيلومتر كما تلاحظون على امتداد كبير جدا. الجيش الروسي فرض سيطرته في هذه المنطقة. التقدم يعني مرتبط بعمليات سابقة شنها الجيش الروسي في 8 من يوليو، كانت قد أدت إلى السيطرة على هذا المكان. أعود لأقول لحضرتكم: اليوم التحركات الروسية سواء باتجاه موريستيا أو مالاربيتسيا أو فيريكا أو مناطق أخرى مع الاتجاهات الموجودة هنا شمالا وجنوبا، هدفها واحد: الضغط بشكل كبير على الجيش الأوكراني في قطاع سومي. التقدم الآخر للوحدات الروسية كان جنوب كندراتيفكا. الجيش الروسي في هذا المكان تمكن من السيطرة على هذا الجيب الموجود في هذه المنطقة. التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث عن تقدم بعمق 1.86 كيلومتر بعرض نحو كيلومتر ونصف. هنا الوحدات الروسية كانت تحاول تأمين هذا الجيب لتسهيل عملية إمداد القوات نحو خوتين. لمن كان يتابع القناة، إن كنتم تذكرون سبق وتحدثت كثيرا عن الأمر أن الجيش الروسي بحاجة إلى بلدات أحيانا لتسهيل عمليات إمداد قواته. ومعركة خوتين علينا الانتظار كيف ستكون. ومع التقدم الذي جرى وعرضته صباحا، وهنا مجددا اسمحوا لي أن أكرر وأطلب من حضرتكم مشاهدة جميع الفيديوهات. اليوم الجيش الروسي يحاول الضغط باتجاه بيساريفكا وخوتين، عزلهما عن بعضهما البعض والدخول إلى خوتين من عدة اتجاهات شمالا وشرقا. وبالتالي نحن أمام معركة هامة في هذه المنطقة، خاصة وأن الأوكران لفترة طويلة ركزوا على كامل هذه البلدات كخط دفاعي كبير لحماية مدينة سومي من الجهة الشمالية. فما الذي سيحصل؟ علينا مراقبة الأمور. حتى ذاك الحين الضربات مستمرة، وكانت الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان استهداف السفن في موانئ أوديسا بشكل كبير في محاولة للضغط على الضربات التي تعرضت لها في بحر أزوف. هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضرتكم مشاركة مكثفة للفيديوهات. أصدقائكم يستحقون معرفة وجود القناة، يستحقون معرفة الحصول على هذه المعلومات، فساعدوهم بذلك. شاركوا الفيديوهات ليشاهدوها. وشكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.